السلام عليكم خويا صلاح، رانا هبطنا في ال petit bateau هذاك، ومرحبا بك في الجزيرة هذه تاع فريول، واسمها فريول. ودروك تشوف كاين des plages، كاين des maisons، كاين une habitation، كاين ناس، كاين c'est un petit village في وسط البحر. voilà. كاين حبس واحد، كاين واحد حبس تاع بكري، mais ماهوش هنا. مرة اخرى، مرة اخرى، مرة اخرى ان شاء الله نشوفوه. ورانا فتنا منه، نقدروا نصوروه، نقدروا نشوفوه كاع، mais ما نقدروش نحبسوه parce que على جال الوقت. انت راك رايح على 7 و8 غير، alors ما نقدروش نلحقوا. خويا كريم يعطيك الصحة، ça fait plaisir. الليلة هذه voilà. يعطيك الصحة خويا كريم. Visite. كي تجينا لندن ولا نتلاقاو في بجاية. ان شاء الله، ان شاء الله. ذاكي واقيا. ذاكي واقيا. يعطيك الصحة خويا كريم، ça fait plaisir نلقاوك هنا يا خويا. الله مرحبا بكم. الحمد لله، يعطيك الصحة خويا. Petite plage، شوف الناس اللي تخدم بلادهم. كاين ناس هنا يسكن في مرسى 20 سنة بالك ما جاش هنا. كاينين كاينين. علاه؟ اي واش تحب، هذوك الناس كيما يقولوا على باليش، كاينين اللي ما دخلهمش الثقافة هذه ولا في ما على باليش، في راسو déjà يعرف ال marché، يعرف الخدمة، يعرف الدراهم، قادر يقتلك على جال الدراهم. الله يسترنا يا اخي. Voilà، alors ما يحوس، ما يدي ولادو يحوسوا. كاينين الناس والله عمي صالح، كاينين الناس والله غير يروحوا خير منهم. ايه bien sûr. وخدامين خدامين لاباس بهم والله. والله من غير يعيشوا في les poubelles، وخدام لاباس به، قادر يشري، قادر يدير واش يحب، وما يديش ولادو. ولادو مساكن، غير تقول normalement راك في بلاد تديهم يحوسوا، تديهم يروحوا، هما والله غير كيما يقولوا يحوسوا في les poubelles، يحوسوا لهم. انت عندك شحال عندك كريم هنا؟ انا عندي عامين. عامين. خويا كريم، واش كشاب انت الله يبارك jeune جاي للدنيا، عندك تغربت عندك عامين، واش تتمنى في الحياة هذه؟ واش تتمنى في بلادك؟ واش تحب ترجع لبلادك؟ واش تحكي لنا؟ انا نقول لك الصح، البلاد هذيك والله ما نظن نرجع لها. علاه خويا؟ Parce que علاه ضربونا، ça y est كيما يقول لك يضربك واحد للراس، ça y est ça y est المخ نتاعنا فرغوه. هذيك حكومة هذيك تروح ما على باليش، ما aucun espoir كاع في البلاد هذيك. انا كي نتفكر البلاد هذيك قادر نبات هنا برا. Pourtant نتوما بجاية مليحة. مليحة البلاد مليحة. نهضروا على مساكن سعيدة بالعباس، معسكر، مساكن كارثة هذو. اسمها هذيك العين الصفراء، ورقله ورقله البترول وما كان والو. والله يجيب لهم الصبر هذوك. Mais وشنو عمي صلاح، حنا ما نقبلش، حنا ما نقبلش الدل، معيشة تاع الدل اخويا. هنا راني bien. صح. في بلاد الغربة جيت لهنا صواني باطل. نصواني باطل. تحب تروح يمدوا لك الماكلة تاكل باطل، y a pas de problème. في بلادك ما تصواني. تروح عند ال dentiste تسلك، تروح عند الطبيب تسلك، في السبيطار يقول لك سلك. يا هنا درت opération ما على باليش كيفاه، والله غير هزوني حكموا لي الطاكسي للدار. هما هنا ايه. حكموا لك الطاكسي حتى للدار، وانا كنت مروحة باش نجي هكذا، قال لي استنى، قال لي عندك شكون يديك؟ قلت له ما عنديش، قال لي استنى، عيط للطاكسي جابني حتى للدار. هكذا القانون، بلاد الحق، بلاد الحق. حنا في بلادنا تروح تبيري انت ولا ما على باليش، يقول لك علاه جيت. الخيط روح شريه. الخيط روح شري. والله غير جبنا له واحد خيط من قسنطينه، خيط تاع، قال لي ما كاين. كاش ما صراتش هذيك. وبلادهم الناس راه وصلت داروا اسمع c'est des sans-papiers. عندهم transport في الجزيرة، الناس يدخلون يحوسوا. هاي لك هاي لك الجزيرة. جزيرة الله يبارك. شوف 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 الماء، شوف شوف خويا، شوف خويا كريم، ها ملي الناس يصيدوا وكذا، شوف شوف راهم يصيدوا، ها ملي كره ما نقدرش نشوفوا منها. ها الله يبارك، الناس راهي تحوس، راهي واحد ما يقلقك. ها واحد ما يقلقك، واحد ما يهضر معاك. حنا يقول لك تقعد في تجيك la police تقول لك واش دير هنا؟ ممنوع. ممنوع تقعد تريح هنا. ممنوع تعوم. ممنوع تعوم والله. لما دراك واسمها هذيك، واسمها نسيتها واحد البلاصة. هذوك ما تدخلهمش كاع. منطقة محرره. ولاد. هاي نهبطوا شوية لتحت، بالك تطيح، بالك تطيح. هذوك ولاد اللي بالك تطيح. ولاد القيادة هذوك. بالك تطيح، بالك خويا كريم، الحالة راهي شغل عسكر هنايا. اي واش نتمنى، يعني نتمنى حاجة. يعني ربي لو كان يقبضها لي، نتمنى لهم يعطي لهم مرض يجي هكذا من عند هذوك كاع السراقين. انا ما حبيتش يموتوا، حبيت نشوفهم يسوفريو، حبيت نشوفهم يسوفريو هكذا. Parce que اذا مات تهنى ça y est. انا حبيت نشوفهم يسوفريو كيما يسوفريو خاوتنا، كيما سوفرينا، كيما كاع. انت اللي يشوفك تحب بلادك ولا ما تحبهاش؟ يقول لك ما بلادي نحبها. يقول لك ما تحبش بلادك. ما يحبش بلادك. ما يحبش بلادو، ما كاينش اللي ما يحبش بلادو. حنا نكرهوا ال système، الحقرة. ال système، les politiciens هذوك تاع la merde و les généraux هما اللي رانا هكذا. عندنا les généraux هكا، ما نهضروش على l'armée. L'armée nationale العاديه. كاين في l'armée ناس كاين فاميلتي، فاميلتك، خالي، خالك. كاين ناس ملاح، كاين ناس ملاح، mais بصح هذوك اللي راهم في الفوق هما اللي خربوا لنا البلاد. بصح هما يوم القيامة هما يكونوا الاول، هما امام الله، امام ربي، هما يتحاسبوا. مسؤوليه، امانه. امانه، والله امانه. عذبوا الناس. كاين الناس لليوم 500 مليار في la banque، كاين الناس تمشي 5 كيلومتر، 6 كيلومتر باش يجيب الماء. والله غير كاين الناس يروح ما كانش même pas طبيب، 500 كيلو ولا في الصحراء الفوق باش يروح يشوف الطبيب. كيفاه تقولوا بلاد الله يبارك قادر تبني، ما على باليش كيفاه تبني hôpital ما كانش كاع في الدنيا هذه، بصح يسرقوهم ما يقدرش. كان في كل ولاية راه سبيطار كبير. لو كان في 48 ولاية كان كل واحد راه سبيطار، يعني يرفد يداوي كل الناس تاع الولاية هذيك. سبيطار 1 million d'euros دير سبيطار، ما كاينش فيها حاجه. 1 million d'euros، 1 million d'euros العماري كيهبط لباري يصرفوه في السمانه، تسمى ما كاينش واش. وربي يجيب لهم ان شاء الله الموت. راهم déjà بداو يموتوا بشويه، راهم نقصوا déjà العربي بالخير والعماري وبداو ينقصوا، mais مازال السوسه راهي لتحت. لازم نقتلوا السوسه هذيك، السوسه اللي راهي تما لازم نقتلوها، لازم نقتلوها اخويا. حنا معليش. وانت هكذا ما تعيش من الغربة وحدك، عايش هكذا في غربه عندك عامين، ما شفتش والديك مع يماك وباباك، كيف؟ والله عمي صالح، واش تحب نقول لك؟ Tu préfères انا نقول لك الصح، نقبل نموت هنا ولا نرجع لتم. بصح ولاد والديك، فاميلتك، يماك، باباك. كي ضربك ال système تاعنا، كي ضربوك خرجنا من العسكر، قلنا دروك بالك هيا بالك دروك تسقام بالك هكذا. خرجنا بالعسكر الايامات هذو، قلت دروك نقعدوا شوية هكذا bien نخدموا. جوزت العسكر تاعي؟ نجوزت وين. عسكر، بعد العسكر يحطموك، تبدا شغل راح كلش. Ça y est، من اللي خرجت من تم ça y est traumatisé وما على باليش، موسوس والله واحد عامين وانا هكذاك. Parce que علاه اخويا صالح؟ عسكر، رحنا للعسكر باش نخدموا بلادنا على كل حال. والله غير يعاملونا كي تقول c'est des prisonniers، des prisonniers ما يعاملوهمش هكذاك في العسكر. Des prisonniers حتى في شهر رمضان يمدونا الماكلة باردة. تقول يهود ما ولا ما على بالي، يهودي ما يدير لكش هكذاك، والله يهودي ما يدير لك هكذاك. هيا تعرفنا اليهود هنا، يهودي ما يدير لك، والله يريد يجيب لك تاكل تشرب، ما على باليش انا كيف يعاملك كانسان. حنا كي يقولوا لنا بكري، كي يقول لك يهودي تزعف، تقول هكذا. حنا حسب لنا اليهود هذو ما على باليش. خدمت مع اليهودي والله صلاح غير انا الحمد لله خدمت معهم، والله غير الناس bien. يهودي هو يهودي ما على باليش به، يدير واش يحب، mais بصح يسلكني ما ياكلنيش. كل السبت هكذا الجمعة يجيب لنا من الدار، والله غير مرتو اللي طيب لنا وتجيب لنا ناكلو. عربي ما دارهاليش. تسمى حنا بكري قبل ما نجيو لهنا يقول لك يهودي، تقول بسم الله. كي نهضروا على العربي والقبائلي هم بحال بحال، كما يقول المغربي، كاين العربي كاين القبائلي، كيكونوا في المعامله. كاع كيف كيف والله. لا كيقول لك على الراس. كحل الراس يشوفك هكذا ما يسقسيش هو parce que. اسمع كريم، صح كاين ناس ملاح، ماشي انا ما نعرفوش بعضنا وتلاقينا. خاطي كاين ناس ملاح، ماشي ما كاينش. تلاقينا وانا تلاقينا على ما عندنا حتى فايده مع بعضنا. على بالك عمي صالح، دروك الناس ça y est، كاينين الناس اللي داروا الخير وتفهمت. واش عليه، دير الخير دير الخير ربي يا خويا كريم. ايه صح، normalement. كريم اخويا. وكما يقول لك كاينين الناس يقول لك انا عرفت واحد قال لي ديت واحد، ديتو شربته وكلته، قال لي رحت للخدمة سرقني وراح. صرات هذه، صح. هاي هذا نعرف. بس ما يعنيش يا كريم اخويا كاع الناس هكذاك. ايه صح. ماشي الناس هكذا. انا نعرف بعض الناس من القهوة قصرنا وعادي، لان الخير هذه في الدنيا فيها. صح. صبعتك ماشي كيف كيف، كاين المليح كاين الدوني، كاين هذه الحياة. وشنو هذه سنة الله في خلقه. الناس كما يقولوا صيد، شغل ضربهم المال هذا للراس، صيد ضربهم. وحنا السبه تاع السبه كاع تاع الميزيريا تاع les Algériens، les généraux و les présidents. اللي يجي ما يخدمش، اللي يجي بوتفليقه سراق. ودير la vérité، انا نهضر هكذا، نهضر في الطريق نعيط بوتفليقه سراق. علاش سراق؟ يقول لك اعطينا الدليل، واحد يحب يعرف يقول لك اعطيني الدليل، يقول لك اعطيني الدليل علاش سرق، وين سرق، كيف سرق؟ سرق سرق سرق، il a détourné plusieurs milliards، déjà راهم en justice، خوه راه en justice. علاه؟ مع شكيب خليل. شكيب خليل وجماعته هذيك باين. ايه هذوك مع خوه ثاني. c'est bien، خو سعيد بوتفليقه سراق، كاع سراقين، العماري سراق، les généraux كاع سراقين. ورا الحل انت كريم خويا، كاع السرقة هذو ورا الحل؟ نقول لك الصح صعيب شوية. ها؟ الحل صعيب. علاه؟ في الجزائر دروك لازم تكون ثورة بصح intelligemment. ماشي دير ثورة هذيك تكسر، parce que من بعد كاينين حوايج واحد اخرين، فهمتني؟ يدخلوا لك هذوك ثاني les salafistes هذوك، وثاني تصرى لنا كيما تونس دروك. بصح تونس داروها لهم باللعب هكذاك بالعاني. c'est ça le problème. ال piège هذاك دخلوا فيه. إيه ندخلوا فيه ثاني حنا، صعيبة هذيك. فهذا واش قلت لك، normalement يتفاهموا، ال problème ما يتفاهموش، صعيبة. قلت لك كاين ثورة سهلة، دير ثورة تخرج ال pouvoir، mais ال problème السوسه دروك في الجزائر. حبيت نقول لك 50% سراقين. هكذا. 50% تاع les Algériens سراقين، لازم نقولوها الصح. ال maire يسرق، الوالي يسرق، تلقاه يخدم في ال port يسرق، في les impôts يسرق. تسمى شكون تحاسب؟ شكون؟ ما تقدرش المحاسبه، ما تقدرش.